أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول. فإن تولوا فإن الله لا يحب قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول. فإن تولوا
وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. إن الله اصطفى بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله صدق